السلام عليكم الأصدقاء، مرحبا بكم في قناة السامري. معكم محمد، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير، وشكرا على الدعم ديالكم المتواصل. بزاف ديال الناس كيامنوا باللي ان التواصل مع الانثى هو اساس نجاح العلاقة. يعني الا انت عندك المشكل مع واحد الانثى وريحتو مع à table، هي غادي تسمع وانت غادي تسمع وغادي تخرجوا بواحد النتيجة اللي هي ايجابية. المشاكل ديالكم غادي تحلوهم غير بالعقل وبالمنطق. واش هادشي بصح؟ ال red pill والدراسات كيأكدوا باللي ان التواصل مع المراة كيكون صعيب، وغادي نعطيكم في هذا الفيديو ثلاثة ديال الامور اللي كيخليو التواصل مع المراة يكون معقد ويكون صعيب ويكون النتيجة اللي غتخرج بها واحد النتيجة اللي لا علاقة، غير كتضيع الحجرة ديالك وما غادي تستافد والو من التواصل مع المراة. كاينين شي حوايج اللي في الفطرة ديال المراة، في الطبيعة ديالها، هي ملي كتزاد كيتزادوا مع هاد الحوايج. كاينين شي حوايج اللي كيجوها من برا، المؤثرات الخارجية. الحوايج اللي كتزاد معاهم، اللي كتزاد بهم البنت، مثلا ال hypergamy. البنت ملي كتبغي تزوج كتقلب على واحد الانسان اللي غادي يامن ليها حياتها، واحد الانسان اللي هو طويل، beau gosse، خدام مزيان، عنده واحد المكانة الاجتماعية، اللي عنده بزاف ديال المميزات. يعني اي بنت كتزاد بهاد القضية هذه. كاين شي حوايج اللي كيجوها من برا، بحال كتستغل القانون، الثغرات ديال القانون، الفكر النسوي، خصك تكوني مستقلة، ما عندك ما ديري بالراجل، هادو كيجوها من برا. عاد الخطوات اللي غنعطيكم هما من الفطرة ديالها، يعني شي حاجة اللي من الفطرة اللي كتزاد وعندها هاد الحوايج هادو. الحاجة الاولى اللي هي ان المراة عاطفية. المراة الا كانت عاطفية يعني كتستعمل العاطفة وكتضفي العاطفة ديالها على الامور، اي حاجة كتبغي تقولها تشوفها من نظره عاطفية ماشي من العقل. والراجل عنده التحكم العاطفي، خاصو يتحكم في العاطفة ديالو باش يناقش الامور بعقلانيه. حتى في الدين الاسلامي كيبين باللي ان المراة عاطفية. كاينين الدراسات اللي كيقول لك امراة عاطفية وكيهضروا على التاريخ ديال العاطفة عند المراة. مثلا كما كيقول رولو توماسي، ملي كنتواصل مع واحد المراة هي كتستعمل العاطفة والراجل كيستعمل العقل. حنا ملي كتواصل مع المراة على واحد المشكل، انت كتبغي تخرج بواحد النتيجة، بغيتي واحد الحقيقة، سواء كتضرك ديك الحقيقة انت كراجل ولا كتنفعك، المهم هذا الشيء هو اللي خاصو يدار. المراة ما كتشوفهمش هذا المنطق، كتضفي عليه العاطفة، اي حاجة كتبغي تقولها كتقول العاطفة، يعني العاطفة هي اللي كتحكم فيها ماشي العقل. الحاجة الثانية هو ان وراء كل حوار مع المراة كتشوف فيها واش كاين شي مصلحة ولا ما كايناش. انت كدوي مع واحد المراة، هي كتقول غتسمع لك الا عارفه بلي انها رابحه في الاخر، ان الحوار ديالكم غادي يسالي بشي cadeau، الحوار ديالكم غادي يسالي بشي خرجه، الحوار ديالكم غادي يسالي بشي فلوس ولا بشي حاجة، يعني غادي تستافد. شتي الا ما كانت هي ما غادي تستافد والو، ما غادي تصنت لك اصلا داكشي اللي كتقول، غادي غير دير لك خاطرك وصافي. اذا التواصل اللي بغيتي انت، واحد التواصل اللي هو بناء، التواصل اللي كيدير لقدام، راه ما غاديش تلقاه من البنت. علاش؟ لان ما كايناش واحد المصلحة، وهاد المصلحة العيالات راه هما بالفطرة براغماتيات، كيشوفوا شنو مسلكهم هما، شنو كيبغيو هما، شنو اللي غيخرجوهم. الا كنتي كتحاور معاه وعارفه باللي في النتيجة راه انت اللي غادي تستافد، والله لا سمعت لك غادير لك شي حاجة باش انت تحبس هذيك التخربيق ولا ديك التواصل، سير ديال شي براصه اخرى. الحاجة الثالثة وهذه هي اهم حاجة اللي هي covert communication او overt communication، ممكن نسميهم بالعربية direct و indirect، مباشر وغير مباشر. التواصل عند الراجل مباشر، بلا الراجل كيبغي يقول لك شي حاجة كيقولها لك مباشرة، وداك الشيء اللي قال هو اللي كيقصد. المراة ملي كتبغي لك شي حاجة راه كتقول لك حاجة وكتقصد حاجة اخرى، هذه هي اللي كتسمى covert، ماشي شي حاجة اللي direct. نعطيكم امثلة. لقيتي دخلتي انت للدار، مشيتي ولقيتي مراة مثلا مقلقة، انت بغيتي بعقل ديالك بغيتي تعرف شنو وقع لديك السيدة باش تصلحوا المشكل، قلتي ليها مالك شنو واقع، انت كتبان لك ان راه في عندها واحد المشكل، قلت لها شنو واقع، قالت لك والو، ولكن الطريقة باش قالت لك والو ولا بخير ما وقع ليا والو، عارف بلي راه عندها واحد المشكل. اجتهدتي قلت لها مقلقة، شنو اللي مقلقك؟ غتقول لك على انا قلت لك مقلقة. يعني هادشي راه كيبين باللي ان راه هي مقلقة. راه عندها واحد المشكل، ولكن كدير واحد ال covert communication، ما كتواصل بطريقة مباشره. تقول لها واش مالك، شنو وقع لك؟ تقول لك شنو المشكل، مقلقه، شنو اللي مقلق؟ ها شنو اللي مقلقني. لا، خصك تجتهد انت. الراجل اللي قلتي ليه مالك يقول لك قلب عليا، انت ديك الساعة درتي هادي وكاع ما مسوق ليا، كيجيك من الاخر. حاجة اخرى حتى في الجنس، حتى في السكس، الراجل ملي كيبغي السكس يقدر من يجي من الخدمة ديالته ويصيفط ال message للمرا يقول لها لبسي شي حاجة اللي هي sexy، انا جاي راه جبت بيتزا وهادي. كيجي من نيشان، يعني هو good داكشي، يعني عنده overt communication direct. المراة الا بغات الجنس مع الراجل راه ما كتقولهاش ليه، خاص دوز تقيسو، توشيه من هنا، تحرك رجليها، تقيسو في رجليه. قدر تلقى راجل كيفهم، تلقى راجل ما كيفهمش. هادشي كامل لان التواصل ديالهم هما غير مباشر. البنات عاوتاني شي بعض المرات كتبغي تنعس، هي راه ما كد ولا ما بغاش تدوي معاك بداك الليل، في ديك النهار راه ما كتقولش ليك هي دابا راه بغيت نرتاح ولا حتى الغدا ونكملوا، راه بغيت نعس. هي راه ماشي داكشي اللي قصدات، قصدات تعطيني اتساع هاد الساعه، يلا bye تصبح على خير، كتقولها لك، ولكن ماشي داكشي اللي قصدات. هي راه مازال بغاتش تنعس، غير قالت لك انت زعما قلب عليا. الراجل الا ما بغاش، الا كدوي مع صاحبك وبغيتي تنعس كتقول ليه شوف صافي حتى الغدا ونكملو، يعني دابا ما غنبقاوش ندويو. الطريقة باش كيتواصل الراجل ماشي هي الطريقة باش كتواصل المراه. هادشي كامل غير قلت لكم باش تعرفوا بلي ان راه كاينين عوائق اللي كيخلي التواصل مع المراة يكون صعيب. واحد الحاجة لان ما كتستحقش ربما فيديو اللي هي الاخطاء ديال المراه. كاينين اخطاء اللي هي كبار الا دارتهم المراة بلا ما تنيغوسي، بلا ما تدوي معاها، لقيتيها كتخونك ما عندك ما دير، لقيتيها كدوي مع شي واحد اخر ما عندك ما تنيغوسي، لقيتيها انها خرجات بغات تخرجك من الاطار ديالك ولا مبقاش كتهتم بديك العلاقة ديالكم ما عندك ما دير بها. كاينين الامور اللي هما بساط، اخطاء الا دارت شي خطا بسيط ما تفاكش، لان ديك الخطا الصغير هو الكبير من هنا لقدام. الا درت شي خطا حبس، بين ديك الروجه ديك وبين باللي ان راه داك الشيء اللي دارت ما خاصوش يدوز دغيا، ما خاصوش يدوز غير هكاك. خاصك تبين ليها باللي ان راه دارت خطا باش تراجع راسها، باش النهار كتبغي دير شي حاجة مورا ظهرك ولا بغيت دير شي حاجة كتفكر باللي ان راه كاين راجل، راه كاين واحد السيد اللي فارض عليا السيطرة ديالو، فاهم the game. اما الا خليتيها فالخطا الصغير، خطا صغير، خطا صغير، هكا كيولي واحد الخطا اللي هو كبير. كنشكركم بزاف الاخوان على التواصل ديالكم، كنشكركم على الدعم ديالكم المتواصل. الى فيديو اخر، استودعكم الله.